علي احبك وانت ما مقسوم. لا اعرف شو اسوي لك ولا اعرف شو اسوي. شو اسوي لي؟ اوعدك لو اقص جفوف غيرك ما اقود ايده، وحرام ان كان البس لون غير اللون اللي تريده. اصعب مرحلة من يمر بها انسان من يحب بشر والبشر ما يدري. هو اللي يحب من طرف واحد مكسور، وغير الله يجبر خاطرك شو تقول له؟ هو اللي يحب شي تاني بالحب يرتاح، هو العشق لو عيشه سم لو ذله. من طرف واحد يحب معروف من ما يخفى، من يترك الناس ويظل يظل يعتنق دين الغربة، من يختنق وحده ويظل مثل الجروح التلج، لا هي اللي تكتله وتفض، لا هي تقبل تشفى.